رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واعلموا أنما غنمتم من شيء فأن لله خمسه وللرسول فأن لله خمسه وللرسول ولذي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل إن كنتم آمنتم بالله وما أنزلنا على عبدنا يوم الفرقان يوم التقى الجمعان والله على كل شيء قدير. إذ أنتم بالعدوة الدنيا وهم بالعدوة القصوى والركب أسفل منكم إذ أنتم بالعدوة الدنيا وهم بالعدوة القصوى والركب أسفل منكم ولو تواعدتم لاختلفتم في الميعاد ولكن لاختلفتم في الميعاد ولو تواعدتم لاختلفتم في الميعاد ولكن ليقضي الله أمرا كان مفعولا ليهلك من هلك عن بينة ويحيى من حي عن بينة
عن بينة وإن الله لسميع عليم لسميع عليم إذ يريكهم الله في منامك قليلا ولو أراكهم كثيرا لفشلتم ولتنازعتم في الأمر फिर से सुने गौर से पेंसिल ऊपर रखें ولو أراكهم كثيرا لفشلتم ولتنازعتم في الأمر ولتنازعتم في الأمر ولكن الله سلم ولتنازعتم في الأمر ولكن الله سلم إنه عليم بذات الصدور بذات الصدور وإذ يريكموهم إذ التقيتم في أعينكم قليلا ويقللكم في أعينهم وإذ يريكموهم إذ التقيتم في أعينكم قليلا ويقللكم في أعينهم फिर से ऊंची आवाज से पढ़ें ويقللكم في أعينهم ليقضي الله أمرا كان مفعولا फिर से وإلى الله ترجع الأمور وإلى الله ترجع الأمور अमूर है या उमूर है फिर से पढ़ें वइला अल्लाह يا
أيها الذين آمنوا إذا لقيتم فئة فاثبتوا إذا لقيتم فئة فاثبتوا فئة فاثبتوا فاثبتوا واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون فاثبتوا से दोबारा से पढ़ें और पेश को सही से अदा करें। وأطيعوا الله ورسوله ولا تنازعوا فتفشلوا وتذهب ريحكم وأطيعوا الله ورسوله ولا تنازعوا فتفشلوا وتذهب ريحكم فتفشلوا وتذهب ريحكم واصبروا إن الله مع الصابرين مع الصابرين ولا تكونوا كالذين خرجوا من ديارهم بطرا ورئاء الناس ولا تكونوا كالذين خرجوا من ديارهم بطرا ورئاء الناس ورئاء الناس بطرا ورئاء الناس ويصدون عن سبيل الله ويصدون फिर से पढ़ें बता عن سبيل الله
والله بما يعملون محيط. وإذ زين لهم الشيطان أعمالهم وقال لا غالب لكم اليوم من الناس وإني جار لكم فلما تراءت الفئتان نكص على عقبيه وقال فلما تراءت الفئتان نكص على عقبيه وقال وقال إني بريء منكم إني أرى ما لا ترون إني أخاف الله والله شديد العقاب إذ يقول المنافقون والذين في قلوبهم مرض غر هؤلاء دينهم ومن يتوكل على الله فإن الله عزيز حكيم فإن الله عزيز حكيم ولو ترى إذ يتوفى الذين كفروا الملائكة يضربون وجوههم وأدبارهم
يضربون وجوههم وأدبارهم وذوقوا عذاب الحريق يضربون وجوههم وأدبارهم وذوقوا عذاب الحريق يضربون وجوههم यबनी है यضربون यضربون नहीं है, ठीक है। बात को हिलाए नहीं, झटका नहीं दे इस पे। फिर से पढ़े। फिर से पढ़े। शुरू से पढ़े इस आयत को। ذلك بما قدمت أيديكم وأن الله ليس بظلام للعبيد بظلام للعبيد كدأب آل فرعون والذين من قبلهم كفروا بآيات الله فأخذهم الله بذنوبهم فأخذهم الله بذنوبهم إن الله قوي شديد العقاب ذلك بأن الله لم يك مغيرا نعمة أنعمها على قوم حتى يغيروا ما بأنفسهم وأن الله سميع عليم كدأب آل فرعون والذين من قبلهم كذبوا بآيات ربهم فأهلكناهم بذنوبهم فأهلكناهم بذنوبهم وأغرقنا آل فرعون
فرعون وكل كانوا ظالمين وكل كانوا ظالمين ظالمين إن شر الدواب عند الله الذين كفروا فهم لا يؤمنون फिर से पढ़ें इन्ना को लंबा नहीं करें इन्ना नहीं है इन्ना الذين عاهدت منهم ثم ينقضون عهدهم في كل مرة عهدهم عهد नहीं है عهدهم ثم ينقضون عهدهم في كل مرة وهم لا يتقون فإما تثقفنهم في الحرب فشرد بهم من خلفهم تثقفنهم فإما تثقفنهم في الحرب فشرد بهم من خلفهم من خلفهم لعلهم يذكرون وإما تخافن من قوم خيانة فانبذ إليهم على سواء فانبذ إليهم على سواء إن الله لا يحب الخائنين إن الله لا يحب الخائنين
لا يحب الخائنين. फिर से पढ़ें इन्नल्लाह سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. سبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله.